C'est le service au guéridon, le service à la russe. D'accord؟ Le service à la russe يعني واحد ال service كيدار بال guéridon، يعني كنجيو حتى لحدا ال client، عاد كنسخنو الماكله، عاد كندريسيوها، وكيكون حداك واحد ال commis. هذا ال service تا هو، attention، هذا كيديرو ال maître d'hôtel من ال chef de service à la russe. هادو جوج صعاب، هادو جوج الاخرانيين، يعني ما كيديرهمش يعني ال commis، d'accord؟ ما نقولوش ما يديرهمش، ولكن واحد ال commis cordon bleu مدوز ناضي عنده تجربه يقدر يدير لينا هذا ال service، d'accord؟ Donc هذا ال service كما قلت لكم ديك المره، un exemple ديال مثلا des crêpes suzette، c'est un exemple ديال le service à la russe. كنقدر نجيو حدا ال client، تنجيبو une petite flamme، وديما كنديرو 1 mètre بينه وبين الطبله، 1 mètre، 1 mètre بينه وبين الطبله ديال le client. علاش؟ حيت حنا عندنا العافيه تما، une petite flamme، وكنقدر تطيح عليه شي حاجه، تقدر تشعل ف la nappe، تقدر، فهمتي كيفاش؟ كنديرو une petite distance، وال client تيبقى à l'envie، تيتفرج فينا، تيشوف، وحنايا تنخدمو ليه قدامو. يعني تنجيبو une flamme، مثلا بغا ندير les crêpes suzette كيما قلت لكم ديك المره، c'est un dessert اللي كيتسربى بهاد الطريقه à la russe حدا ال client. هذا ال service اللي كيزيد كيعطي واحد شي بريستيج، يعني كيهز القيمه ديال داك restaurant. Donc هذا علاش دار المره الاولى، علاش تسمى à la russe؟ لان الا سربيت لك التفصيل انا وديتيه لل client في la terrasse، كيبرد ولا كيجمد كاع، d'accord؟ واحد البلاصه la russe، la russe c'est très froid. Donc علاش داروه في الاول؟ ولاو كيجيو حدا ال client، تيسخنوا وتيعطيه تم سخون باقي الدخان طالع، ولا كيفلومبي الكونياك، كيحط عليه باقي شاعله فيه العافيه، d'accord؟ Donc علاش تختار هاد le service في الاول؟ ولكن من بعد ولاو الناس كيديروه غير في الصيف في الشمس، ماشي مشكل. ولاو كيديروا pour le prestige، يعني كيديروا باش يتهلاو في ال client مزيان، وتيديروا les restaurants gastronomiques، دوك les menus gastronomiques، يعني كنديروا فيهم le service ديالهم باش كنبينوا قد la gastronomie، قد ديك الماكله، قد le service ديالها، قد كلشي. كيطيبوا ولا كيسخنوا؟ لا، غير كيسخنوا، تيكون داكشي طايب déjà، d'accord؟ تنجيب مثلا un poulet تيكون déjà كنجبدو من تحت واحد la table chaude، عندي الطباصه السخان تا هما لتحت، عندي كلشي، عندي مقله. Donc الا بغيت نقسم ليهم واحد ال poulet à 4، هما 4 personnes، d'accord؟ تنجي تناخذ داك نحطو، ما خصكش تقيسو بيديك، غير ال couvert عندك واحد l'assiette كبيره، تتحط فيها داك le poulet، كدير لي كتخشي يعني ديك la fourchette في داك la cuisse، كتقلعها شويه، كتضرب شويه بالموس، كتقلعها، كديرها في ديك المقله واحد القيله، كدير فيها شويه le beurre حتى كيذوب، كتحط داك الفخذ تما، كتحيد الفخذ الاخر كتحطو تما، كتحيد داك الصدر هذا كتحطو، كتحيد الصدر الاخر، كتخلي ال carcasse، كيبقى ال carcasse باين، كتهز داك الطبسيل ديال ال carcasse كديرو لتحت، كتجيب une assiette هنا وكتحط فيها هذاك سميتو، كتحطها à part. تقدر تحط فيهم هما بربعه، كدير une autre اللي كتسخن فيها la sauce مثلا، هي سخونه غير كتزيد تسخن، وكتنابي ديك الساعه الناس قدامهم la sauce. La garniture aussi تقدر ديرها حتى هي تما، تسوطي les légumes ولا شي حاجه وكدريسي. Une fois كدريسي شي طبسيل، تيكون واحد ال commis حداك، une fois كدريسي الطبسيل كيهزو كيدير ال client وكيدير لي le service بحال le service sur l'assiette، كيحطو من la gauche ويديباراسي من la droite، كيحط لك الطبسيل من la gauche، ال client تقرا داكشي كيكون باقي سخون وكيشوفك انت اش كدير. وانت تماك le très important انك تكون rapide، وانك ما خصكش تقيس دوك les produits بيديك. هذا هو المهم هنا في ال service. عندك les pinces، عندك les couteaux، les fourchettes، هذا وكدير. كاين مثلا كما قلت لكم كاين ال sole meunière. كتعرفوا ال sole meunière؟ C'est un menu يعني ديال ال sole، ماشي الصولات صغير ولا ال sole تيكون كبير شي شويه، تنرقدوه بشويه الحليب، كنضربوها بشويه ديال la farine، كنديروا واحد مقيله فيها le beurre مزيان، كتذوب، تنحطوها طيبه من هنا 3 minutes ومن هنا 3 minutes، صافي، تنحطها لك تماك، وتندير معاها يعني beurre meunière، كتمشي معاها وكتسمى هي، وكنابيها ب le beurre وكتسمى sole meunière. C'est un menu très connu تيدار في la gastronomie، وكدي حتى قدام le client. كدير une assiette هنايا ديال ال service، كدير une assiette de découpage، كتحطها هنا، كتحيد الراس ديالك صورك عليه غير بال cuillère، كتدفعو ليه، كتدفع عليها la queue ديالها هنا، كتجي الجناب كتبقى تدفع عليها دوك الشوك اللي عندها في الجناب من هنايا ومن هنا، كتجي الوسط ديالو كدوز ديك la cuillère بحال هكا، حيت هي فيها 4 filets sole، كدوز من وسطهم comme ça، كدير غير ال fourchette الظهر ديالو، كتهز هذاك ال filet كيتهز مصايب، كتحطو في هاد الطبسيل de dressage، تهز ال filet الاخر تحطو. كيبقى داك السلسل، كدير ديك la fourchette، كدوزها فوق السلسل comme ça، غير جوج تدويزات كيطلع بوحدو داك السلسل. كتهز تحيدو وكتهز هاد ال filet تحطو وتحط عليه ال filet الاخر، وبالزربه قبل ما تبرد هذيك ال poisson، وتهز الديكور ديال الحامض تحطو تماك، ولا كانت شي صوص ديرها وتحطو لل client tout de suite منقي بلا ما يبقى ينقي هو في الصالون. donc هذا هو علاش تسمى service à la route، علاش هو du prestige، ما كنخليش كاع ال client ينقي ديك الصوله كاع، وهي ساهله واحد pratique باش كنديروها، كديكوبا tout de suite وتنحطو ليه داكشي منقي comme ça avec la décoration، وكنهبط داكشي ديالي لتحت وتنمسح هذاك الشيء بحال ما كاين حتى شي حاجه. donc les crêpes Suzette تا هما كنجيبو comme dessert قدام les clients، la flamme، تندير واحد المقيله الزبيده، شوية سنيده، un peu de jus citron، شوية le jus d'orange، les zestes de citron، les zestes d'orange، كنحرك داكشي حتى كيسخن الدوب ديك الزبده، وتنجبد les crêpes، تيكون عندي déjà les crêpes، تنحط الكريبه كاملة تماك، واحد la pince كنديرها على جوج، نديرها على هذاك تولي بحال المثلث، كنديرها في l'assiette، une assiette حدايا، تندير la deuxième حداها، la troisième، كنحرك هذاك الشيء كيولي بحال الكراميل، تنخويه فوق هذاك الكريب وتيتحطوا سخان. هاد ال crêpes Suzette سخان تياكلو ال client سخان البرد دابا، c'est un bon dessert، voilà. وتندير l'autre التفصيل الاخر عن un peu de beurre ثاني، نصاوب داك le deuxième، le troisième، le quatrième، والناس كيشوفوا هذا الشيء قدامهم. ونقدر نفلومبي هذيك في الاخر، ملي نحط l'assiette comme ça تنشدو un peu de cognac، واحد la louche صغيرة تنشعل فيها البريكه، تنخويها فوق الطبسيل كيشعل بالعافيه، تنحطو ليه يعني les crêpes Suzette flambées، كتبقى قدام ديك العافية كتطفى وكيدير. جربوا هاد les crêpes Suzette راه كيجيو زوين، les crêpes sucrées comme dessert، تجي فيهم ريحه الليمون والحامض داكشي بزاف، voilà. donc هذا قلنا حنا ce sont des explications ولا مثلا des exemples اللي كنقدروا نديرو ليهم service à la russe. donc la gastronomie يعني كلها يعني كيكون فيها des plats، كنجيبو قدام le client مثلا واحد le lapin تيكون rôti وتنديكوبيو قدام ال client عاوتاني. راكم كتشوفوا كاين واحد الفيديوهات ديال هادشي، كتشوف شي داك le chef de rang تيدير découper للناس حداهم، هذاك هو le service à la russe، d'accord. تنديكوبي نقسم على اربعة قدامهم داكشي، التبسيط تنحطو bien décoré وهما كيشوفوا كيفاش كنقطع. قلنا المهم انا ما خصنيش نقيس بيديا، عندي matériel، عندي كلشي، وخاصني نكون rapide باش هذيك الماكلة اللي تندير ما تبردش، d'accord. نقسم لهم un poulard، نقسم لهم un filet بحال هكا des tranches، نقسم لهم، نقدر نجيب لهم un dessert قدامهم نقسمو. يعني هذا هو ال service à la russe، c'est-à-dire c'est un service au guéridon. كنجيبو واحد الكروسه صغيرة كتسمى guéridon، كنجيبوها حتى لحدا ال client وكنديرو quelques préparations قدامهم وكنسيرفيهم، وكهذا الشيء كيتسمى service à la russe.